يلعن الساعة اللي فتحتي فيها عيونك على هالدنيا. شو بكي؟ شو في؟ شو صار؟ أنا كمان بني آدم، حقي حب وانحب. أنا بحب أنا رجلي. شو بنا عفيف؟ أنا رح أصير مرتك. وثيقة شرف ابتداء من 16 من يناير، حصريا على وياك.